أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. إن شاء الله. يعلمون ما تفعلون. ما شاء الله. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. الله أحسن. يا صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. تكبير تكبير. كراما
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين. وما هم عنها بغائبين. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. ما شاء الله. تكبير تكبير. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ما شاء الله. والأمر يومئذ لله. صدق الله